يا صاحب المنن التي لا تنتهي، أورد فؤادي من هلك. يا صاحب الفضل العميم، أتيت بابك أسألك. الحمد لك والملك لك، والكون يسجد في صفاء الصبح لك. آيات فضلك قد تجلت في الظلام وفي الضياء، وفي انبثاق النور من قلب الحلق. لا كفء لك، أنت الذي في الأرض رب والسماء، فلا شريك من مليك أو ملك. أجريت كل الكائنات بحكمة، في الأرض في البحر الخضم وفي مدارات الفلك. إلهي، أجر الفؤاد بفيض لطفك، إنه يا ربي يلجأ منك لك. نحمدك يا رب، نحمدك على نعم لا تحصى ولا تعد. اللهم اشرح صدورنا للإيمان والتقوى، وأسكن في قلوبنا حبك وحب نبيك الطاهر الكريم.